السلام عليكم. رد السلام على الأقل. نقصت درجتين من وراء سوالفك. نعل ابو هالشغلات الجايفة. ايش قلت؟ لا ما قلت شي. انت احسن واحد ينطي رخص. يلا قوم السيارة. يلا حبيبتي، يلا قومي، يلا لا تفشليني قدام الرجال حبيبتي. ها شنو؟ شكو؟ تصدق احكي؟ لا لا الساقة. اي صدق احكي. يلا قوم السيارة. شنو سالفة هاي السيارة الجايفة؟ هاي شنو؟ هاي سيارة جايفة؟ يلا اريدك تقوم السيارة ومن دون اي حكي. يلا قوم السيارة. ولا حكي. وأخيرا أنا نقص درجتين. ليش يا أستاذ؟ هاي ما تنقص. لا على الخلفوك. هالمرة نقصتك 5 درجات. أخي ارحمني. هاي ما تنقص. هاي شنو يا أستاذ؟ حتى على الكحة تنقصني زين، وإذا عطست شلون؟ هالمرة ما بقى لك ولا أي درجة. تعطيني رخصة؟ هسه شو أسوي؟ عندي خطة شريرة. أستاذ أريد أروح للتواليت. يلا روح، بس أريدك تستعجل لأن عندنا مشوار نريد نروح له. الو، من المتصل؟ من احسن لك انت ولا تعرف. ليش بالله ما اعرف؟ قل لي شو تريد مني؟ اذا يجي وياي انا حاعرض حياتك للخطر. عندك جرو اصفر مو؟ ايش دخل كلبي بالموضوع؟ هسه هو بالمستشفى وعمليته صعبة، والنوب حياته بيدك، والنوب هالمرة عندك هذا الطالب اللي انت تدرسه. من هو؟ هذا يا ابو الراس كبير؟ شنو ابو راس كبير؟ لا تنسى خشمك. ايه هذا ابو الراس الكبير. ليش؟ شو اللي بيه وإيش اسوي له؟ ايدك تعطيه رخصة. نعم. وغمات انه اذا لا تقول له على اللي قلنا لك انا وياه، والا راح يصير هذا الجروة مسكين. فهمت؟ أو ساعدني بليز. أو فهمت أو لا؟ تأمر يا سيدي. السلام عليكم. يا لك هاك هاي الرخصة، انت اصلا ناجح ناجح ناجح. شنو؟ نجحت الخطة. تريد هاي الفلوس؟ لو تريد هاي السيارة؟ أنا أفضل السيارة. يلا. والله انت شقد مطي. هنا أنا خلص المقطع، عيدكم تحطون like وتشتركون بالقناة حتى نوصل 4000 مشترك. أحبكم يا حبايبي، like للفيديو والسلام عليكم.